بسم الله الرحمن الرحيم. قصة رائعة لمسلم سنغالي سائق سيارة أجرة وزوجته الطبيبة السويسرية. يحكي الدكتور عبد الله طنطاوي موقف حدث معه في جنيف سويسرا. ذهب الزملاء للسهر وبقيت في الفندق مع زميلي الأستاذ محمد. قلت له: ما رأيك في التجول في شوارع جنيف؟ قال: أنا رجل عجوز ومريض وأخشى من التعب. قلت: عندما تحس بالتعب نأخذ تاكسي ونعود إلى الفندق. وبعد تجوال ساعة والاستمتاع ببحيرة جنيف وليلها الناعش، أحس صاحبي بالتعب. أخذنا تاكسي إلى الفندق وأعطينا السائق عنوان الفندق. وفيما كنا نتحدث التفت إلي السائق وكان وجهه يلمع من شدة سواده، وتكلم بكلمتين لم نفهمهما: أقول لكم السلام عليكم. رددنا السلام ثم سألناه عن حاله فقال: أنا مثلكم مسلم من السنغال، هل تتكلمون الفرنسية أو الإنجليزية؟ قاله الأستاذ محمد: نعم، تكلم بالفرنسية. وانطلق لسانه يتحدث بالفرنسية في طلاقة، والأستاذ محمد يترجم لي ما يسمع ويجيبه على تساؤلاته. وكان مما قال: جيء بي إلى هنا من بلدي في السنغال وأنا صبي صغير، وكنت أعرف شيئا من اللغة العربية لأنني مسلم، ولا تجوز الصلاة إلا باللغة العربية، وإلا فكيف تقرأ الفاتحة؟ كيف نقرأ القرآن؟ سأله الأستاذ محمد: هل تحفظ شيئا من القرآن؟ أجاب: أحفظ بعض السور مثل سورة الكهف، سورة يوسف، وسورة الدخان، وسورة ياسين، وسورة الرحمن، وسورة الواقعة، وجزء تبارك، وجزء عامة، وسورة السجدة، وسورة الإنسان. ما شاء الله ما شاء الله. قال: وأحفظ 40 حديثا نبويا. كان يتحدث وهو ملتفت نحونا وكأنه أحس أننا قلقان من التفاته. أوقف السيارة ثم قال: ما رأيكما في الذهاب معي إلى البيت؟ قال: هل تعيش وحدك؟ بل أنا متزوج من امرأة سويسرية بيضاء ولي منها 4 أبناء: محمد، أبو بكر، عمر، وعلي. لماذا لم تسمي عثمان؟ لأن اسمي عثمان. وامرأتك مسلمة؟ طبعا مسلمة، لم أتزوجها إلا بعد أن أسلمت، وهي تصلي وتحفظ بعض سور القرآن الكريم وتعلم أبناءنا الصلاة والقرآن واللغة العربية، وهي محجبة وتتقيد بتعاليم الإسلام. والآن تعمل سائقا. نعم، أعمل كل عمل يدر علي رزقا حلالا. ثم برقت عيناه ورقصت السعادة في محياه وهو يقول: مهنة السياقة جرت علي كل الخير الذي أنا فيه. كيف؟ ذات مرة صعدت فتاة وأمها معي في السيارة، أوصلتهما إلى بيتهما، كانت آخر توصيلة، وعدت إلى بيتي. عندما نزلت من السيارة لمحت شيئا يلمع في المقعد الخلفي، كانت محفظة نسائية. فتحتها لأعرف صاحبتها، وإذا فيها أسورة ذهبية وعقد من اللؤلؤ وبعض النقود، ولم يكن فيها ما يدل على صاحبتها. فماذا فعلت؟ عدت بسيارتي إلى المكان الذي نزلتا فيه، ونمت أمام العمارة. وفي الساعة 7:30 خرجت الأم وابنتها من باب العمارة وهما ملهوفتان، فأسرعت إليهما وأعطيتهما المحفظة واعتذرت عن تأخيري في إعادتها، لأنني لم أجد في المحفظة شيئا يدل على صاحبتها، وعمارتكم فيها عدة شقق، ولم أريد إزعاج أصحابها في ذاك الوقت المتأخر من الليل، وقد يسببون لي أذى. فأمثالي من السود متهمون دائما بالقتل والاغتصاب والسرقة. فنمت في سيارتي أمام العمارة في انتظار خروجكما. قلت لهما ذلك، والأم تفتش في المحفظة مخافة أن أكون سرقت شيئا منها، ولما وجدت كل شيء فيها هجمت علي وقبلتني وأنا مندهش في تصرفها. شكرتني كثيرا ثم دعتني لشرب شيء عندها فاعتذرت. أخذت الأم اسمي وهاتفي وتركتهما وانطلقت أسعى لكسب رزق الحلال. الله أكبر، شيء عظيم صنعته. سأله الأستاذ محمد عن زواجه وكيف تم. أخذ نفسا عميقا والسعادة ملء قسمات وجهه. قال: بعد أيام اتصلت بي تلك الفتاة ودعتني باسمها واسم أمها إلى العشاء عندها ورجتني أن ألبي الدعوة، فلبيت الدعوة. قال: ونحن على العشاء قالت الأم:
سألنا عنك وعرفنا أن سيرتك سليمة ولست من أصحاب السوابق، ولم ترتكب أي مخالفة تخل بالقانون أو بالآداب العامة، وعرفنا أنك أعزب لم تتزوج، وأنك عفيف ولك صلات وليس لك صلات بالنساء الساقطات. كانت الأم تتحدث وأنا مستغرب من حديثها، فما لي ولهذا الكلام؟ ماذا تريدان مني حتى تسألا عني؟ ويبدو أنهما أدركتا ما يجول في نفسي. قالت الأم: زوجي مات وتركني أنا وابنتي هذه، وعلمت بنتي وسوف تتخرج طبيبة هذا العام، وأريد أن أزوج من شاب عفيف شريف أمين، ونحن سألنا عنك وأرغب أن أزوجك بنيتي هذه. أفقت من ذهولي وقلت لها: ماذا تقولين؟ قالت: تشاورنا أنا وجانيت وقلبنا الأمر على وجوهه وقررنا أن نعرض عليك الزواج منها. عندنا بيت ولا تحتاج إلى شيء، أنت تعمل بسيارتك وأنا أصرف على بنتي حتى تنهي دراستها. سألته: وماذا كان ردك؟ أجاب: قلت لهما: أنا مسلم وأريد أن تكون أم أولادي مسلمة. قالت الأم: هناك مسلمون متزوجون من مسيحيات، دينكم يسمح بذلك؟ قلت: هذا صحيح، ولكني أريد أن تكون أم أولادي مسلمة. نظرت الأم إلى ابنتها جانيت وفهمت منها شيئا، ثم قالت: لا بأس، نحن متدينتان ولنا جيران مسلمون وهم ناس طيبون جدا، وعلمنا منهم أن دينكم يعترف بالسيد المسيح نبيا ويعترف بأمه السيدة مريم عليه السلام والدين المسيحي. سوف نفكر في الأمر. وتواعدنا أن نلتقي في يوم آخر، وفي اليوم المحدد جئت حسب الموعد فقرأت الفرح في عيونهما، وأخبرتني أنهما مستعدتان للإسلام. قلت: بقي شرط أخير، ما هو؟ أنا الذي ينفق على فاطمة حتى تنهي دراستها. سألت جانيت في شيء من خوف: من هي فاطمة؟ قلت: أنت منذ الآن فاطمة. نهضت فاطمة وهجمت علي تريد أن تفعل شيئا. أستغفر الله، لا أدري ماذا كانت تريد أن تفعل. فقالت والدموع ملء عينيها الخضراوين: أنا منذ الآن مسلمة، واسمي فاطمة، وأنت زوجي وأخي وأبي وكل شيء في حياتي. يقول عثمان: عندما تزوجتها كانت في السنة الأخيرة من كلية الطب، وهي الآن طبيبة. هذه هي حكاية زواجي. أفلا تذهبا معي لتبارك لي هذا الزواج الذي عمره 12 عاما؟ يقول الدكتور والأخ محمد اللي معاه: بلى، ولكننا نريد أن نعود إلى الفندق لأن الأستاذ تعبان ويريد أن يستريح.